بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. اليوم راني في فريق مولودية الجزائر، فريق كبير، فريق غني عن التعريف. يعني كنت مرتبط بعقد مع إدارة خنشلة، كان الاتفاق ما بين الإدارتين، وكان الاتفاق جد سهل ما بين الإدارة واللاعب، الحمد لله. وكانت عندي الرغبة هذيك باش نلعب في مولودية الجزائر. يعني الحمد لله اليوم إن شاء الله نشرف العقد نتاعي ونمد قيمة القميص اللي راني لابسه إن شاء الله. إن شاء الله اليوم راح تكون تجربة جديدة بعد تجربة اتحاد خنشلة لمدة 3 سنوات. يعني ما نكروش في الخير تاع اتحاد خنشلة اللي وصلني المنتخب المحلي، وإن شاء الله سأطرق أبواب المنتخب الأول إن شاء الله من بوابة مولودية الجزائر. يعني والله أنصار مولودية الجزائر يعني راهم في 58 ولاية، يعني غنيين عن التعريف. إن شاء الله نوعدهم نمد le maximum إن شاء الله باش نفرحهم إن شاء الله.